عالم كير، فاتح العالم، أحد أعظم أباطرة المغول المسلمين الذين حكموا الهند، والحاكم الوحيد الذي استحق لقب سادس الخلفاء الراشدين، وحد أقاليم الهند بعد شتات، فأصبحت خلال عهده قوة لا تقهر. حارب الشيعة والهندوس والسيخ، وفرض عليهم الجزية، وأعاد الهيبة للمسلمين بعد أن أقام العدل بين الناس، فأصبحت الهند في عهده ليست كما كانت من قبله، حتى وصفت فترة حكمه بالأفضل في تاريخ الهند، وأفضل من فترة حكم والده الذي بنى تاج محل ليكون شاهداً على حبه لزوجته. لكن قبل الخوض في تفاصيل هذه القصة وغيرها، ندعوك للاشتراك في قناتنا على اليوتيوب وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد. ولد أورنغزيب عام 1618 في بلدة دوحد في ججرات بالهند. سماه والداه عند ولادته بمحمد، ثم غيراه إلى أورنغزيب، والتي تعني زخرفة العرش. نشأ في بيت ترف وعز، يجالس الملوك والأمراء في الليل، وفي النهار يتلقى تعليمه من الأئمة والعلماء المسلمون. والده هو الإمبراطور شاه جهان، وزوجته ممتاز محل، باني مقبرة تاج محل الشهيرة التي احتاج لبنائها 21,000 عامل. في سن مبكرة أظهر أورنغزيب اهتماما كبيرا بالدين الإسلامي زرعه فيه الأساتذة الذين أشرفوا عليه، فاستقى الدين على مذهب الإمام أبي حنيفة، وكان محبا للشعر، كما أظهر شغفا كبيرا في تعلم اللغات الجديدة. اختاره والده وهو بسن صغيرة لقيادة حملات استكشافية إلى خارج نهر السند، حيث ظهرت عليه علامات القدرة العسكرية والإدارية في وقت مبكر، حيث تعاون مع الجنرال الشهير مير جملة وحقق معه انتصارات كبيرة. كما أرسله والده لإخماد ثورات الشيعة في إقليم ديكان، ونجح في المهمة ليصبح واليا على الإقليم، ثم أصبح واليا على منطقة ملتان التي تعرف اليوم بدولة باكستان، وتنقل بين الولايات المختلفة لإخماد الثورات والتمردات على إمبراطورية والده، حتى اللحظة التي توفيت فيها زوجة والده ممتاز محل. حزن والده عليها كثيرا، وانشغل ببناء ضريح ضخم لها يعرف اليوم باسم تاج محل. أنهك ميزانية الدولة وبدأت التمردات بالظهور، فمرض والده مرضا شديدا اشتد معه صراع الأخوة لانتزاع عرش الإمبراطورية. الإخوة الأعداء. لدى شاه جيهان 4 أولاد. الابن الأكبر دارا كان واليا على كل من كابول وملتان، وعينه والده وليا للعهد. محمد شجاع حكم البنغال. أورنغزيب وهو الابن الثالث تنقل بين الولايات المختلفة، ثم استقر حاكما على إقليم الدكن. أما الولد الأصغر مراد بخش كان حاكما على إقليم كجرات. بعد مرض والدهم الشديد أعلن الابن الأكبر دارا نفسه إمبراطورا على الهند، لكن حاكم البنغال شجاع لم يكن راضيا، فتنازع الطرفان على الحكم. أما أورنغزيب فقد كان متفوقا على أخواته لناحية الدعم الشعبي وخاصة الإسلامي، فقد نظر إليه المسلمون كحاكم عادل قادر على إعادة الأمجاد للدولة الإسلامية، وبهذه الطريقة تمكن من أن يصبح إمبراطورا بعد أن تعاون مع أخيه الأصغر مراد، حيث اقترح عليه أورنغزيب توطيد قواتهما والتوجه نحو الشمال. خلال هذه الفترة تعافى والدهم شاه جيهان، فتخلى دارا عن التاج، لكن أورنغزيب ومراد لم يعترفا بتعافي والدهما، وبعد سلسلة من المعارك تمكنا من تسلم مقاليد الحكم. واختفى مراد في ظروف غامضة، قيل أن أورنغزيب من قام باغتياله، كما أنه ألقى بوالده في الحبس واحتجزه لمدة 8 سنوات حتى وفاته، وبذلك أصبح أورنغزيب إمبراطورا، وبدأت الهند خلال حكمه عهدا جديدا أصبح فيه عدوا للسيخ بسبب قتله لزعيمهم تيك بهادر الذي كان يوالي أخوه دارا، كما كان عدوا للهندوس بسبب فرض الجزية عليهم وتقييد حريتهم، بالإضافة إلى منعهم من الاحتفالات الصاخبة التي كانوا يقيمونها في أعيادهم.
سادس الخلفاء الراشدين. كان المجتمع الهندي تحت حكم المغول المسلمين ينقسم إلى قسمين أساسيين، وهما المسلمون وغير المسلمون. تشكل الهندوس غالبية الأخير، فاختار حكام المغول منذ بدايتهم في القرن السادس عشر اتباع سياسة تقوم على التسامح وعدم التحيز لدين أو لآخر، ولذلك عمل المغول على تقريب الهندوس منهم وعينوهم في مراكز عليا في الدولة. أما أورنغزيب الإمبراطور الجديد كان يطمح لإعادة أمجاد العصر الذهبي للدولة الإسلامية. شهد حكم المغول المسلمين في عهده أفضل امتداد له، حيث أخضع كل أقاليم الهند تحت إمرته. خاض خلال حكمه 30 معركة، قاد منها 11 معركة. على الصعيد الداخلي ألغى أورنغزيب 80 نوعاً من الضرائب، وفرض الجزية على غير المسلمين، كما حارب الموسيقى والموسيقيين بسبب الرواتب العالية التي كانوا يتقاضونها، وحرم الخمر ومنع دخوله البلاد، حيث كان يراها كأحد مظاهر الترف التي أدت إلى تراجع القوة المغولية، بالإضافة إلى إلغائه للكثير من العادات البالية كالانحناء له أثناء حضوره. وأمر بتأليف كتاب عرف باسم الفتاوى الهندية أو العالمكيرية. ولعدم قدرته أداء فريضة الحج، كان يخط المصاحف بيده ويرسلها إلى مكة. وبسبب التزامه بتطبيق الشريعة الإسلامية والإصلاحات التي قادها، أطلق عليه المفكر الإسلامي علي الطنطاوي لقب بقية الخلفاء الراشدين أو سادس الخلفاء الراشدين. وقال المستشرق الإنجليزي هنري إيلوت حول عهد أورنغزيب أنه كان يوزع ما يقرب من 150 ألف روبية كل عام على الفقراء، وعرف عنه أخلاقه الرفيعة والتزامه بالتعاليم الإسلامية، وابتعاده عن مظاهر الترف التي كان يعيشها الحكام من قبله، حيث امتنع عن لبس الحرير واستخدام الأواني المصنوعة من الذهب والفضة. استمر حكم أورنغزيب حوالي 46 عاماً. كانت الهند خلال حكمه الأكثر توهجاً وقوة في تاريخها، لكن سياسته العدائية ضد الهندوس والسيخ وبقية الطوائف أدت إلى انهيار داخلي كبير، خاصة أنهم كانوا يشكلون أكثر من نصف المجتمع الهندي. لذلك فإن التمردات والثورات في عهده لم تهدأ، حيث قضى أورنغزيب آخر 26 سنة منخرطاً في حروب إقليم الدكن، ولم تطأ قدمه عاصمته أبداً. توفي أورنغزيب خلال مشاركته برحلة استكشافية، وقبل أن يموت يقال أنه أوصى بأن يدفن في أقرب مقابر للمسلمين، وألا يعدو ثمن كفنه 5 روبيات. فما رأيك بفترة حكم أورنغزيب؟ وهل تراه حاكماً عادلاً أم متشدداً؟ للمزيد حول أسباب بناء تاج محل وكيفية بنائه، شاهد هذا الفيديو من هنا.